يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي تلاميذ الصف الأول، أهلا وسهلا بكم في درس آخر من سلسلة دروس القراءة الذي نبثها عبر جروب مدرسة الفحامة. أنتم علي طلابنا، عندنا هذه مقاطع دائما التلاميذ أعزائي جمهور التلاميذ ما يفرق بين الاف والقاء والال والباء، لهذا انا دا اكد على هذه الحروف. ا فا، فو فو، في في، قا قا قا، قو قو، قي قي. هل المقاطع الأخرى إنا نا، إنو نو، إني ني، بأ با، بأو بو، بئي بي. إذا صار عندنا فا فو في، قا قو قي، نا نو ني، با بو بي. واخذنا ايضا الهمزه هنا هذه ما نفهم ان هذه اللي تجلس عليها سمعنا جميل. هنا شايله الهمزه، شايله اي اي. وهنا فوقها او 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 او. هنا الآن شايف بس الهمزة ما فيها حركة ا. وهذه أيضا ا. انتبه علي يا طلاب، هنا عندكم هذا ولد اسمه طارق. طارق ماذا عنده طارق؟ طارق عنده بط وطيور. عنده طارق بط وطيور، شوف يوضع لهم الاكل والماء. بط وطيور. طارق يقول، هذا طارق حيتكلم، في دارنا بط. هذا بط، تلاحظون؟ في دار لطفي وز. هذا لطفي عنده وز، وطارق عنده بط. الفرق بين الوز والبط، البط صور رقبته قصيرة والوز رقبته تكون طويلة. البط صوته قليل والوز صوته عالي، والوز يصير أضخم من البط. إذا في دارنا بط، في دار لطفي وز، في دار طالب بلبل. الآن هذا بلبل مال طالب، هذا الولد اسمه طالب. إذا طارق لطفي طالب. طالب ايش عنده؟ بلبل، ده يفتح القفص وده يعطيه أكل. هنا بلبل طالب طار، بلبل طالب طار، طار راح. سامعين بالبلبل والحرية؟ صار حر، لأن البلبل من ينسجن بالقفص، يعني سجن، هو سجن هذا القفص، يعني أنت ما تقبل يسجنوك. فهنا طار، صار حر. انتبه علي بعض الطلاب، اليوم عندنا حرف جديد، هو حرف ط. ط ط. الط تخرج من بين الأسنان، يصير اللسان بين الأسنان يخرج قليل، ما يخرج هواية. ط ط. رددوا بعدي. نعم ممتاز. ط ط. الط
شلون يكتبوا عليه طلابنا هنا. الطيب راح يكون خط ماي وقوس وامشي على الصغر هنا، ونخلي له تسمى عصا او عوده او صغيره، بس وين تكون هنا؟ شوفوا في منين بدينا منها الى هنا تكون هاي هذا طيب هاي قد ما تنزل من السطر، لاحظوا لا على السطر اعيد كتابتها خط مائل مو عدل، خط مائل واسوي قوس وامشي واخلي يجي من فوق احلى من فوق هالشكل، ما تكون هنا او هنا، تكون في نهايه العين. هي هذا مثل العين، عين الانسان من هنا راح نسوي لها شكل تصير عين انسان مثل عين الانسان. اعيد كتابتها خط مائل وقوس وامشي على السطر واخلي العصا او العوده في نهايه العين هالشكل. هذه وراح تشوفون بهالشكل هنا، هذه حليه يسموها حليه حتى تصير الخط. اعيدها وبهم هالشكل. اذا قال كتابها بالشكل غيرهم من عندهم مو خطاط بهالشكل راح يختار بهالشكل وهي يسوي لها ويخلي بس انا تعال بالاخير مو هنا نسي. ومرات راح يكتب الطالب بهالشكل. هذه لا تتقبل من عنده كل شويه واللي ما يخالف، هذه صحيحه بس احنا نريد احلى منها. الاحلى هو خط مائل او قوس وامشي بهالشكل وخلي الاخر نهايته. هذا ما صار عندنا نهايته شويه احسن، بس هذه هو طيب إذا اليوم عندنا درسنا بط وطيور. بط وطيور، هذه بط وطيور. شنو درسنا اليوم؟ نعم بط وطيور. هنا انتبه عليها، راح اكتبها هنا، راح اكتبها هنا. هذا المقطع انتم ماخذين. شنو هالمقطع؟ شنو هالمقطع؟ نعم باء راح يجي درسنا. شوفوا شلون هذه خط المائل وانزل والسطر، وهنا هذه العوده والعصا او باب. شوفوا هذا الشده يعني الضمه راح اكد على شدد عليها. باب يعني طعمتين باب هنا راح اكتب لكم انتبهوا علي هذا المقطع. شنو هذا المقطع؟ نعم ممتاز. هذا اللي اخذنا اليوم الحرف. شنو هذا؟ نعم حنخلي فوقها ماخذيها ويو. شو تصير؟ طيور إذا أخذت لها شو تصير؟ نعم طيور. هذه الجملة بط وطيور. بط وطيور. بط. 9 دقائق أوقف. الآن نأتي إلى الجملة الأخرى. طبعا هي السطر. هذه بحجر مرتب. شنو هذا الحرف قلنا؟ نعم الآن هذا راح يفرق في
شو يصير؟ يقول. ينزل هذا الألف. يقول هنا عندنا هذا المركبية القول، يعني من راح يتكلم تكلم هو القول. طارق يقول. طارق يقول. ماذا يقول؟ ترى عليك. ماذا يقول؟ شنو الحرف؟ في في هذا المقطع شنو؟ هذه أول ما جينا للمدرسة علمناها دا. نعم دا دي دا ري صارت داري. في داري والنوار صارت جملة في دارنا. دارنا في دارنا شو موجود في دارهم؟ هذا من طالع بده يتكلم موجود في دارهم. ترى علي هذا المقطع طيب سريرنا هالمال هالصبر نمشي العصا مالته والعوده ونخليها حاليها في المثل والشده باب في دارنا باب. من طارق يقول في دارنا باب. انتبه عليه الآن. في أيضا في دار في داري نزل الأرض. في داري طبعا شنو الحرف؟ نعم لو هنا هذا طلع راح يجي الوسط. هاي الحجر الأولى والحجر مالته لط فوقي شو يصير؟ نعم لطفي. في داري لطفي. شنو موجود في داري؟ وز أكدنا لم يشد. وز في دار لطفي. في دار لطفي أيضا هنا انتبه علي. هذه مثل هذه وهذه. في داري في داري هنا انتبه علي. هذه الحرف الجديد لاحظوا هذا شو الحرف؟ نعم هذا نقطة لي طالب في دار طالب. أول ما احنا ماخذيها والنور والآخرين. في دار طالب شنو موجود؟ بلبل في دار طالب. بلبل في دار طالب. نعم بلبل في دار طالب. بلبل هنا بالبداية بو وأل وبو وأل. أيضا بلبل هذا الخط جديد حرف
عرفنا؟ بلبل مال من؟ مال شوفنا مال من هذا البلبل؟ لي طالب طالب وب طالب بلبل طالب. ايش بالبلبل؟ هنا لما يفتح القفص صار البلبل. وين راح؟ شوفوا بلبل طالب بلبل طالب طار بلبل طالب طار. هنا حرفنا هو ناحية لكم إياه تبع علي حتى إذا ما خلى هاي الحاجة ما عليكم به، هو المهم راح يكتبها بهالشكل، ما عليكم به أعزائي، خليه يكتب بس يكتب الآن هنا وهنا أتبع لي هاي أيضا هو هذا خط مو خطأ التلميذ هنا صار حركات مليحة بط وطيور. طارق يقول في دارنا بط في دار لطفي وز. على ديش مستمر اليوم. في دار طالب بلبل في دار طالب بلبل بلبل طالب طار. هاي تجي في البداية وتجي في الوسط وتجي في الأول نفس الطريقة، مو مثل الإف والتاء يعني تختلف الأولية عن الوسطية عن الآخرين. هذا نفس الشيء، لاحظوا نفس الشيء. الآن نأتي إلى الواجب. طبعا أيضا هذا الواجب أمامكم أيضا هنا لا يكتب لا يحتاج كتابه بعد ما يعرف سطر واحد ويكمل هاي الصفحة. وهنا أيضا بط طيور طيور يعرف سطر. لطفي هذا هو واجبكم وهذا هو درسكم. إلى هنا ينتهي درسنا لهذا اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.